ما طلعش الطن. تتحس عشيري فاش تكون قدام القاضي. شكال شوف دابا هذا قاضي، والاحساس اللي كتحس دابا، فما بالك فاش توقف قدام الله يوم القيامه. صح الدراري، صليو وديروا الافعال اللي غتوقف معاكم الدراري، حيت صعيب اخويا ملي توقف قدام الحاكم. دابا قاضي غير حاكم في الدنيا، ولكن الحاكم عند الله والله، فهمتي؟ الحاكم ديال كل شيء هو الله سبحانه عندك وتعالى. الحق. دابا تخيل فاش تكون انت مغرق ذنوب وواقف قدام القاضي، قدام الله سبحانه وتعالى، فاش تحس؟ دابا انت كتكون دابا شي مشكل مثلا بالرجوع، شي مشكل مضاربة، ولا كتوقف قدام القاضي كتكون مخلوع اش غيقرر، فهمتي؟ ودابا تخيل انت واقف قدام الله وشبعان الذنوب وكتسنى شي قرار، واش تمشي جهنم ولا الجنة. صعيبة بزاف والله. الدراري ديروا الخير وصليو وبعدوا من vrai vrai والله الا vrai vrai. دابا انا فاش تكون قدام القاضي واحد الاحساس فاش كتبدا تكون كتبدا تسنى دابا شي يقول لك، فهمتي؟ كتبدا تقول ليه داكشي اللي وقع واللي كاين واللي كاين، وتستنى هو الحكم ديالو، تكون احساس صعيب. دابا انا فاش اول مرة دخلت هزوني في ديك الطوموبيله. حلف داروا لك menottes؟ لا راس. تميت غادي كنشوف في المقاس، كنشوف الحرية اخر مرة، عرفت واحد الاحساس كبير اصاحبي. الله يطلق اي مسجون. واش نقول انا ربي الطوموبيل دير شي accident وتحل الباب وخرجوا كاملين صح. كنت اش كاين اصاحبي؟ عرفتي فاش تبدا داخله مع الحبس كتحل الباب الكبير. تم داخل وكتشوف واحد المؤسسة كبيرة بحال شي قداش كبير، عرفتي كتمشى. المهم، كتشوف كيحطك الطوموبيل، كيحيدوك المينوطات، كتبقى واقف في واحد الدروج كتسنى، كيدخل بواحد بواحد يتقلب وباش تدخل لواحد البلاصة. واش بحال داكشي تاع الافلام تشوفك تعرى يقلبوك؟ ولكن، ويلي قساح. لا، كتدخل البيت، نشرح لك. كتدخل واحد البيت كيسدو عليك. هذاك البيت فيه واحد l'appareil. L'appareil بحال الرادار اللي يكون في المطار. ولكن ماشي داكشي تاع الافلام، زعما خاصك تحيد حوايجك وداكشي. لا لا لا، بصح كتحيد حوايجك. حلف. كتبقى لابس الفوق وهادي، كتحيد الشورت. تبقى بال slip. فهمت كاع. واخا من حقهم واخا يكون بنادم مدخل معاه شي حاجة. خصهم يفليوك. كيقول لك اخو كيسدو عليك الباب، كيقول لك، جلس قفازي. واش داكشي صار شي حاجة في الثلاجة شهوده؟ كيفاش جلس قفازي؟ زعما تقرب. قرب باش تعمل لك شي حاجة دايرة في تحت منك. طيح. ملي كتجلس قفازي بحال ديك الجلسة الشناوه. بحال الجلسة ديال الطواليت. تتقرب. فهمت. كيسدو عليك الباب صافي طن، كيشوفوا شنو عندك. ما تيقلبك حتى شي واحد، ما تيقيسك حتى شي واحد، خاف والله. ما كيقيسك شي واحد بيد. صافي وكتهود، كتخرج من الباب صافي كيدخلوك واحد الصاله. واحد البيت فيه بزاف ديال الله يطلق المساجين أي واحد، اللي الله يطلق أي صراحة، أي المساجين اللي واحد. جايبينهم اليوم. شحال فيه شي 40 واحد ولا 50 واحد، كتبقى تسنى حتى كيدخلوا كلشي هذوك كاع اللي جايين اليوم. فهمتي؟ من المحكمة هنا، المحكمة صعيب الجنائية، هادشي. المحكمة، فهمتي؟ وتتم غادي في ال couloir، كتم عرفتي ديك ال couloir شحال كبير. واش بحال داكشي تاع الافلام تتم غادي وبنادم هكا لا، هذاك ما وصلتيش لذاك ال stage، داك ال stage الاخر. هذا كيفاش تبغي تدخل البيت؟ فيك تا. هذاك هو ال stage الاخر. فهمت. داكشي كبير. تتم غادي في ال couloir الاول، ال couloir الكبير، هو اللي كتشبي بيت بواجده. مسكين. فهمتي؟ هذاك ال couloir كتبقى غادي وكتشوف. باين هاد الدراري يكون كاين الكوزينة، احساس صعيب يكون. صعيب. بحال انا ما نبغيش نوقف انايا مثلا ساعة ولا ساعتين، عزيز الانجليز، ولكن كيعطيك الله واحد القوة صافي كتعزلك، ما كتبقاش تحس بهم. الماكلة ما بقاش دوز لك، فهمتي؟ النهار الاول صعيب بزاف. كتبقى غادي في ديك ال couloir بين ما دخلتي لبيت بواجده، فهمتي؟ بيت بواجده؟ بواجده فيه شي شنو هو بيت بواجده؟ بيت بواجده اول واحد ملي كتدخل الحبس اول مرة يديوك ليه. بما بواجدي هي شي واحد. بوجادي. بوجادي زعما جديد. جديد. زعما كيدخل. دابا جديد ردوها بواجدي. المهم هذه هضره لداخل. كيفاش هضرات لداخل؟ حنا ما نبغاوش ندويو هاد الهضرة ديال الحبس. كيعجبني. تيقولوا شي تيقولوا، فهمتي؟ فهمت. بيت بواجده بيت كبير فيه طويل. فري الجامعة الدراري بالرجل. فهمتي؟ تبيع حتى شي واحد هاد الشيء هذا. ما تبغيش لا، بالرجل، والله صعيب. الله يدير الشاول لاي واحد الدراري. امين، والله لا امين، الله يطلق صراحة اي واحد هاد الدراري هادشي ما اي تبيعش. واحد مظلوم، فهمتي؟ واللي يدير شي حاجة مرة أخرى ما يبقاش يعاود، فهمتي؟ ما يبقاش داخل خارج أخويا، حتى صافي شي حبس مرة. وصافي اخويا خصك تتوب بالرجوله، حيت انت عارف كيفاش داير الحبس، عارف الحرية ما كايناش، عارف تبغي تاكل اللي بغيتي، تخرج مع 4 الصباح تهز موطورك تمشي تاكل اللي بغيتي، هادشي ما كاينش في الحبس. الحبس 5 العشية كيتسدو البيبان صافي، كلشي شي في راسك، فهمتي؟ الماكلة كتحبس مع 5 العشية. 5 العشية تتحبس الهربه. العشاء مع 5. علاش؟ 5 بزاف. كيديرو الدراري مثلا طورطه شي حاجة، طورطه بالبيموات. باش طورطه؟ طورطه واحد كيشدو واحد الصوبيره تقولها توبينا، تنسمع كان يدوي، يديرو فيها بيموات وعصير هذاك ياك دانون، كاين داك العصير كيدار بيه وكيدير فوق منه الشكلاط العيبات، كيتكون تسمى طورطه. كنا رافسه كوليخ هادي. كيفاش كوليخه؟ دابا GTA 6 خرجت الدراري، واش يبان هادشي مزيان؟ واش دا صاحبي راه ياك شي كيدير شي طوال، كيديو لي كاع دوك مثلا 70 واحد في بيت، 70 واحد في 70 واحد في بيت واحد، 60. هذاك طوال، هذاك بيت كبير، بيت كبير ماشي بحال البيوت اللي لداخل، بيت كبير فهمتي. شحال قال لك دوزتي اخا فرعون؟ دوزت شي 3 ايام 4 ايام فرعنا راسنا سيمانه. ما كنت تزيد زعما باش تبان. لا ضربت نقول لك شتيت الخميس. انا سمعت تقول بحال كتقول دوزت شي 4 سنين. شتيت الخميس خرجت 3. ايوا الخميس كيفاش الخميس 3؟ 6 ايام. OK. قلنا جوج الطاس. قلت لكم بصاره. نعم. اللوبيا. حلف؟ والله. ناري. زيد في اللوبيا. حماق اللوبيا. صح. كاين اللوبيا، كاين الدجاج، كاين بيبي، كاين السوق الجمعة. حلف؟ والله. كاين سميتو المرقة طاطا مع العيبات. كاين طورطة، خصني نصاوب لك طورطة ناري بواطة. منطقة الدراري الله يسهل على الله يجزاهم الخير والله يطلق اي مسجون. راونا الدراري، راونا جبتونا نجيرو صافي، كان يبوز بوحدو ما كاين والو اخر. قتل ال cour. ال cour ماشي دابا ماشي شي مدرسة كيكون فيها شي terrain الوسط كيلعبوا فيه كورة، شي مدرسة تكون فيها واحد ال terrain. بيس ماشي دابا الدراري، دابا نجيب بيس اصاحبي. اي مدرسة تكون فيها terrain. وبحال هكاك ال cour داك ال terrain ومدايرين على نديرو ازار. دايرين عرفتي فاش دخلت كيغوت فيها غادي الحبس كامل تلفت بحال شي حتى دخلتي شي concert rappeur وبنادم كيغوت بحال هكاك. علاش؟ والله تلفت وانا جالس في الارض بقيت كنديرها، قلت شي حلمات، انا شوية الحلوة والله. كيفاش شوية الحلوة هكا خويا عجباتك؟ من الوالدة. الله يخليك. امين الله يحفظك. سيدي كاف خالتي من هنا. واش نجي الدراري ازار؟ انا عرفت راسي غادي الميريكان، امريكان ماشي غادي لشي بلاصة، عرفت راسي خاصني نخسر فلوس، فهمتيني؟ داكشي علاش انا الماتش الاول بدا تيطلع عليا بنادم ديك اللعبة ديال والصابيري ومشى تفرج في قهوة، راه ضربت انا collab مع بيوما، راه بنادم هرقاوي عقلو والحسد، راه ما يمكنش هاد الدراري شحال الحسد، راه حشومه صاحبي. تيبان لك شي مغربي شد شي ميكرو صاحبي في شي مقابله هنا في ميريكان، ماشي خصنا نكبروا ببعضياتنا شي تيطيح من شي. ميريكان بعدا الجالية تاع امريكا الله يعمرها دار بالرجوله، باش نقول لكم الصراحة. mais واحد القضية بنادم حمق، كاين واحد النوع حمق تيقبض ميكرو هو فينا هما هادوك وشوفوهم. انا راه ما جايبني حتى شي sponsor، لا انا لا هذا. علاش شفتوني كون لقيتونا تنطاكيو sponsor في story. انا حتى جيت الميريكان سبحان الله العظيم اش طرا ليا فريحه صاحبي. حتى جينا الميريكان اش طرا ليا، كنت قاعد ما عليا ما بيا ويتصل بيا واحد العزاوي، الو السلام عليكم، قلت له وعليكم السلام. هذا واحد الدري مغربي ولكن هو عايش على برا. قال لي راه انا كنت بغيت ندير collab سميتو اسامة، راكم تتعرفوا داك اوسي، هو راه بلجيكي تيعرفني. قال لي راه بغيت نتفرج انا في الماتش تاع البرازيل، جاتني collab من عند بوما. قال لي ما يمكنليش نديرها. قال لي انت واش باغي دير collab العيبات؟ والثمن هو ما تفرجش في الماتش البرازيل. انا جلست بعد مع دماغي وفكرت. فاش جلست اول حاجة درت هي هزيت التليفون، عيطت للوالده، قلت لها الوالدة السلام عليكم، قالت لي وعليكم السلام. قلت لها امي راه جاتني واحد ال collab مع بيوما، وبيوما راه شركة كبيرة، اما راه جاي من المغرب، لا انا لهذا ما عندناش collab. ماشي زعما تنطلب بنادم على collab، جاي بفلوسي تنخدم في كيك، جامع فلوسي، جاي معول بغيت نخسر ديالي، جاي معول تنقول ميريكان بطيح عليا واحد الشهر بواحد 10 المليون 11 المليون، دايرة في بالي انايا. حيت علاش انا تنقرا نجي في كيك كل نهار باش نجي لميريكان ونخسر فيها من عشيري، فهمتيني؟ قال لي، قلت لي صافي. قالت لي امي توكل على الله، قالت لي راه هي ماتش ودايز، قالت لي شحال انت تتبع المغرب والمغرب عزيزه عليك وكذا. قالت لي ما تشوفش الماتش الاول، شوف الماتشات اللي جايين من بعد. قالت لي المغرب باقي يلعب المجموعات وباقي يدوز للدور 32 وان شاء الله باقي يقدر يدوز ل 16، ومن 16 باقي 8، ومن الثمن باقي الربع، ومن الربع باقي النصف، ومن النصف باقي ال finale، يعني باقي 6 الماتشات. وصيف بطل، فهمتيني؟ وقلت انا جيت لامريكا خصني نكمل la coupe du monde ديالي بحال اي واحد، فهمتيني؟ داكشي ذاك الماتش الاول مشيت تفرجت في قهوة هرقاوه والمحسادات تيضحكوا، شو هذا مشى حتى لامريكا باش يتفرج في قهوة. انا بيوما قالت لي بغيتك دوز نهار مع المغاربة. هي هذيك فاش مشيت لنيويورك نيو جيرسي وتلاقيت مع بنادم في ديك ستانواي ودراري الله يعمر، هضرت مع المغاربة في شكل ودخلت وتفرجت، فهمتيني؟ صافي هادشي اللي كاين الدراري. زعما هادشي بالنسبة لل collab واللعيبات، حيت بزاف بداو تيطلعوها وتيهضروا. انا عارف داك الشيء عاجي ولفتو في الانترنت، راه 8 سنين ولا 9 سنين وانا في الانترنت ولفت هذاك الشيء، فهمتي؟ بي الحمد لله. شو امريكان الدراري بحال شي فيلم، بحال شي série نيتفليكس، اجواء خيالية، ال qualité طالعه على اوروبا بملايين المراحل. باش نقول لكم عشت 7 سنين، عشت شحال؟ عشت 7 سنين في فرنسا، لا علاقة. 7 سنين في فرنسا تساوي شهر في امريكا، وحق الرب تساوي شهر ولا شهرين. الدراري الله يسهل عليكم تجيو لهاد البلاد هادي خيالية وفيها les choix. 50 ولاية، 50 ولاية، 50 بلاد، بلاد في وسطها 50 بلاد vrai، 50 ولاية، كل ولاية الحكم ديال راسو والقانون ديال راسو. تخيل معايا دابا كل ولاية، بحال دابا كاينه واحد الولاية ممكن تخرج السلاح، خاصك هكا تخرج بالسلاح ما كاينش اللي يهضر معاك. كاينه ولاية عادي مثلا تكمي عندهم الحشيش، كاينه فهمتي، تعرف الزنقة. دابا عندهم واحد الهيت هنا الدراري في شكل بالرجوله، في شكل زعما يلا تنتادابطاو معاه، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين. passeport، انا دابا نعاود لكم كيهضر على ال passeport باش نجيب اتي، هي راه سميتو زعما تقول لك بنادم الجنة، ميريكان بحال واحد الجنة صغيرة، ما تهضرش على الجنة اللي اي مؤمن واي مسلم تيبي يدخل لها، mais عرفتي الطبيعة هنا كي دايرة. شي دوك المراكنه اللي تنكون لاعب GTA RP تيجي مع ديك hey what's up man، تيجي تيهضر معايا شي واحد تصحابني بحال عايش ال GTA انايا، باقي ما مستوعبش هذاك الشيء، بحال قاعد في شي فيلم. قسما بالله بديت نهضر معكم دابا بصح والله العظيم وعايشينها. mais حنا المغاربة فينا الحضيه، شو هذاك دا معاه الطون، شو هذاك ما باش يخسر الفلوس. اخويا انت مالك جا في سوق مخك، خلي بنادم يعيش وخلي بنادم يتفوج وخلي بنادم، يا اما بنادم يقول كلمة طيبة ولا سكت. ما تنهضرش على راسي انا ماشي مؤثر، ما محسوبش كاع المؤثرين الدراري. انا سميتي احمد الصابيري، تندير داكشي تيقول لي راسي، فهمتيني؟ mais انا راكم عارفين، نتوما تتشوفوا الانترنت وتتشوفوا هاد الحماق هذا واللعيبات، فهمتي؟ كتشوفوهم. دي معايا اتاي حيت عزيز عليا. نتوما شو الدار كي دايرة؟ الحمد لله كبيرة وبخير. حيت قلت لكم انا ميريكان كنت عرفت راسي راه جيت غتخسر فلوس، وانتم شفتوا بنادم شحال خسر في ميريكان، تشوف بنادم ما عنديش فلوس. فاش دار داك النور ديال ال interview مع بنادم تسمع بنادم ما خسر 10 المليون، هذا خسر 11، هذا 12، هذا 14، وراه هادشي مازال انا وفين زعما تنقسموا المصاريف، تنبيو نكريو Airbnb تجينا مثلا $200 ولا $100 وهو تجي $100. مازال كان معنا واحد الدري اخر سميتو طاهر، كنا تلاقينا مع هذا par hasard فاش اول مرة نزلت في ميريكان، باقي باليزتي في تايم سكوير، تعرفنا عليه حتى هو تيقسم معنا. كنا ثلاثة تاع الدراري تنقبضوا شي Airbnb محترم تيكون بعيد على ديك ال downtown بواحد 5 دقائق 10 دقائق، تطيح عليك بواحد $100. اما اقسم بالله ما عمرني مديت يدي انا لشي واحد، انا تنخدم في كيك، نخدم عشان باش نخلص على راسي ونورغانيزي ونفورني، mais عادي فهمتي. انا ولفت هذا الشيء هذا، انا تنعاود لكم الكواليس باش تعرفوا واش واقع، عادي فهمتي. برا هادشي اللي كاين. اما à part ça الحمد لله والله الا enjoy هاد البلاد و enjoy العقلية ديال بنادم، تتصور ما كاينش اللي تيهضر معاك، enjoy الجو واخا انا عندهم السخونيه، enjoy واحد اللعيبة اللي expérience في حياتي فهمتي. نصور الماتشات، نصور الماكلة، وباقي الدري جاي الخير، حيت واخا يتقصى المنتخب عادي نبقى انا في امريكا، نبقى واحد جوج سيمانات واخا ما بغيناش يتقصى، ونتمناو المنتخب يمشي لابعد البعود بالرجوله حيت يستحق. حيت يستحق الدراري. هادشي اللي كاين. قول لي امي احمد صور لي passeport، شري passeport. احمد قال لا الوالدة صافي غير بيع ليا. احمد صور لي passeport، انت صافي نسى والو. سافرنا نيو جيرسي، كما اول مرة حطتنا الطيارة قبضنا ال train، قبضتو مع واحد السيد، حيت انا ما غاديش نقبض Uber، واي واحد تيسافر وتيقبض Uber حمار، حيت انت مسافر خاصك تقبض دوك وسائل التواصل الاجتماعي اللي هما ال train، المترو. واش انت مسافر باش تقبض Uber؟ بغيت تقبض Uber بقى في مدينتك وقبضوا عشير، تراك جاي تفجج. حيت السفر هو التسخسيخ، السفر هو تعيا. واش فهمتيني؟ واش كاينه الهضرة ولا ما كاينه؟ ما تبقى تطفى ليا هادي في راسك غتمرضني. وصلنا لواحد المحطة تبدلنا شي ترانات. المهم وصلنا ل Times Square. Times Square راه جا باليزتي الدراري، وباليزتي عامرة، واكبر غلط درت هو جبت باليزه فيها الحوايج، غلط كبير. عرفتي انا الحوايج الرخاء حتى المعلم، عرفتي الحوايج هنا بياسه حيه، درتي شي tricot Air Jordan هربان بشي $15 $20، كاين عندهم هذوك les outlets ما تيساليوش هاد الدراري، ما تيساليو. وحق الله غلط جبت معايا الحوايج، والله لا غلط جبت معايا الحوايج، ما كانش عليا نجيب معايا الحوايج كاع، عليا نجي زبط، نجي tricot short السلام عليكم ونمشي نبقى نتقدى، ضروري نتقدى الحوايج. نزلت في Times Square تلاقينا مع واحد الدري سميتو طاير، ما تنعرفوش هاد الدري وما تيعرفنيش، تخيل ما تيعرفنيش. قال لي شكون انت؟ قلت له انا سميتي احمد، تعرفنا. عرفتي ديك اللعبة تاع شي واحد ما تيعرفكش، ماشي نقول انا زعما ما عارفني بنادم، زعما كاينين الريلات تيدوروا العباد. غادي تلاقى مع بنادم عزيز عليه وبنادم ما تيحملكش، عادي هادي هي الحياة. الرسول صلى الله عليه وسلم كانوا عنده الاعداء، احسن خلق الله كانوا عنده الاعداء وبيقتلوه بيصفيوه عليه، بس عاك انت بنادم ما يكونش عندك بنادم ما تيحملكش عادي. قلت له اخويا واش بغيتك تصورني واحد اللعيبة، صورني ذاك ال reel اللي شفتوه، طلعت في واحد ال car، كان واحد ال car بها ربي. المهم هذا ماشي هي هضرتنا، هذاك الدري ما تنعرفوش، بحال قلتي سبحان الله العظيم انت زوين ولقاك الله مع بنادم زوين، تزاد معانا. هذاك ما زكينا معاه ولا انا كنت مزكي مع فرعون. فرعون انا من الاول التصافيره كنت عرفت التصافيره دوز خايب، ماشي زعما حيت هو، حيت داكشي اللي طرا لينا. اما فرعون الله يعمر هذا الرويجل، وحق الله الدري زعما يقول فيه بنادم اي لعبه، واخا هو سد عليه الباب رويجل. علاش؟ حيت كون كان شي واحد اخر في بلاصتو كان غيخليني ويمشي للمكسيك. وشو سبحان الله العظيم غنقول لكم اش طرا ليه. علاش؟ هو نيته زوينة، ولكن شو سبحان الله العظيم اش غادي يطرا، غتشوفوا في الاخر يهرب لكم، والله حتى يهرب لكم. علاش؟ هنا شي بنادم تيبين لكم النية ديالو. المهم كنا كما قلت لكم سميتو، مشيت انا وياه، مشينا للمطار تاع المغرب ووقفونا في المطار، قالوا لي حكا ما تحكا راه لا ما عندك 6 شهور ما تدخلش لامريكان، و vrai راه قبضوه هنا في الديوانه. ولكن حتى انا بقيت معاه، ماشي زعما انسان خايب، جا معايا انسان عشيري غادي نبقى معاه، يطرى اللي بغى يطرى نبقى معاه، وبقيت معاه. دابا شنو هو ال plan؟ حجوا راسكم الدراري، ماشي الناس اللي بغا يجيو لامريكان ولا الناس من اللي تيفكروا يجيو لامريكان، ما تجيش بال passeport تاعك فيه 6 شهور 8 شهور، جي فيه عام، عاودوا عام عامين 3 سنين، حيت هنا 6 شهور تيقبضوا معاك الزكير ديال بصح. في المطار في المغرب قالوا لنا راه تلقاو مشاكل وسنينا واحد الورقة وقلنا تخلصوا واحد الغرامة في المطار. وداك اللي في المغرب صراحة تاع ال Royal Air Maroc داروا معنا زوين دزنا، وقلت له حيت هو واحد الوقيته مع شدوه passeport ومشى، قال لي لا تقدر ما نعطيوكش ما نخليوكش تدخل، وبقى فيا مسكين فهمتيني. قال لي بحال خرجت من الحبس العباد، وتا ديك اللعيبة طرات ليه مسكين تاع الحبس، تا هو طرات ليه غير par hasard فهمتيني. كان مسكين تبع شفار، تا داك الشفار ما عرفتش طرا ليه، بيجي ليه حسنه، هذيك اللعبة تاع جي الحسنة ما يطرا باس، هو داك الشفار طرا ليه plan مات، صدق تيعاود ليه مشى للحبس، تعاود ليه هيت اخر عشان مع الطيارة تطير، وتيبقى تيعاود ليا وتنتعاود انا مع. دابا اغلبية الوقت انا بحال قلتي في السفر تتعرف عشيرك واش صاحبك، حيت في السفر ما كايناش العشرة، كاينه الاخوة، يا اما بنادم ناضي يا اما بنادم خاري من الاخر، يا اما بنادم زوين يا اما بنادم ما زوينش. هو شحال عنده شي 20 ولا ما عرفت 21، باقي برهوش 21 عام، تسنى منه يجي لك اي حاجة بالرجوله، تكونوا باقي صغار فهمتي، خليتهم صغيرة، mais هو واخا هكاك خليته كبيرة بالرجوله. دزنا طلعنا في الطيارة كما قلت لكم، جينا ل Times Square، تلاقينا مع داك الدري طاير واحد شوية، مشينا لديك نيو جيرسي. اجي راه normalement زعما باقي حنا في نيو جيرسي، كان عندنا واحد ال Airbnb مقطعين، عرفتي ديك اللعبة تاع تقطع Airbnb ولكن ما تتخلصش. بحال قلتي باش في المطار تدوز، هادي تيديروها كلشي، فهمتي؟ تتخلص اوتيل ولا Airbnb باش ديك اللعبة توريهم بانه راه عندك فين تجلس باش يخليوك دوز، فهمتيني؟ انا بعدا فاش وصلت للمطار تاع امريكان، وحق الله بغيت ندوز، قال لي فرعون خليني ندوز انا الاول. داز شاف فيه بحال هكا، شاف passeport ويقول لي wait. عرفتي البوليس امريكان دايرين بحال ال GTA، لابس واحد الليغات كحلين دوك باش دوك.